انيسة اني خلصت قبليل. انيسة حبيت نروح عند سيدي المدير بيعيط لبابا يجي يديني، حبيت نرقد نعست وتوحش طابلتي وتيك توك شوفوا حبيت نوريلكم هاد ال porte-bijoux شريتو ça fait quelques jours من عند سترادي بزاف. اخ jamais prestige ديما في الارض. المهم بزاف هايل بزاف pratique et voilà pour les voyages، pour les filles اللي يحبوا بزاف les bijoux et tout يحبوا يفواياجيو. Alors pour le produit اللي ابليكيتو دوكا في شعري، c'est le produit تاع Flowers Beauty. C'est un produit اللي نستعملو دوكا اكثر من عام. كامل راكم تشوفوا في شعري كيفاش راهو يتاميليورا. قلت لكم بلي ناخذ des vitamines، عندي shampoing après-shampoing اللي بزاف هايلين. En plus لازم les bains d'huile. هذا ال produit تاع Flowers Beauty جاي 100% naturel ومزيج من الزيوت، خليط من الزيوت اللي يعاون بزاف الشعر تاعنا باش يحبس ما يطيحش. هذا اهم شيء، يخلي الشعرة قوية، يطول شعركم pas possible كامل. الحمد لله يا ربي، بسم الله ما شاء الله. كنت تشوفوا شعري كيفاش راهو يطوال. et يخلي كما قلت لكم الشعرة تلمع. فيه قلت لكم مزيج من الزيوت، فيه huile de figue de barbarie، huile d'amande، huile de coco، huile de ricin، huile de romarin، huile de kératine. فيه plein d'huiles et تلقاوه normalement un peu partout. Pour le prix تاعو والله ما على بالي 90000 ولا 100000. L'essentiel هائل اذا حابة تصوفي شعرك. Voilà. حيره كيفاش مازال ما وصلتش 500 K. لازم نزرب ونوصلوا 500 K parce que غدوه نروح voyage. قبل ما نركب الطيارة لازمني نكون ريكيبيريت l'iPhone وخواتم في يدي باش ندير لكم le concours. كش كيفاش؟ شوفوا وجدت كلش ونسيت اهم حاجة اللي هي الدواء تاعي. ديت تاع douleur fièvre، ديت تاع ال vomissement، ديت Gaviscon، Katagine، وديت les pansements. شوفوا انا انسانه مريضه بدواء، ما نقدرش نعيش بلا بيه، نخاف من المرض.